واحد الموضوع اللي هو بزاف ديال الناس ما عارفينوش، ولكن هذه هي الحقيقة وهذا هو الواقع. كاين واحد الجهة كتبغيك وكتموت عليك، وكاينه واحد الجهة ما كتحملش فيك الشعرة وما كتبغيكش، واي حاجة درتيها ما كتعجبهمش. انا غنقول ليك، واش عمرك تساءلتي مع نفسك ومع راسك بالله هاد الفئة ديال الناس اللي ما كيبغونيش وما كيحملونيش علاش؟ وهنا هذا هو لب او الحقيقة اللي غادي نوقفوا عليها. اول حاجة، هادوك الناس اللي ما كيبغوكش وما كيحملوكش، اذا راه فيك شي مشكل انت. ودوك الناس اللي كيحبوك وكيبغوك وكيشكروك، اذا فيك شي حاجة زوينة اللي كتخليهم يحبوك ويبغوك. ولكن باش غادي ترضي الجميع وغادي يبغوك الجميع، هو خاصك تركز على دوك الناس اللي ما كيبغوكش. جلس مع راسك وفكر اشنا هما الاشياء اللي فيا ما كيعجبوش هاد الاشخاص او هاد الفئة ديال الناس اللي ما كتحملنيش، وسير عاد الناس اللي ما كتبغيكش. اي واحد اللي ما كيبغيكش وما كيحملكش وما كيهضرش معاك، جلس معاه وقول ليه اشنو الحاجة اللي ما كتعجبكش فيا، اللي انت ما كتحملنيش علاش، واعطيني سؤال مقنع. وهكا غادي يقول شي حوايج اللي كيشوفهم فيك انت وانت اصلا ما عارفهمش في راسك، وهكا غادي تغير هذوك الاشياء اللي انت اصلا ما عارفهمش، وهكا غادي تولي مزيان مع الجميع، مع دوك الناس اللي كيبغوك ومع دوك الناس اللي ما كيبغوكش، وغادي تولي مزيان مع كل شيء. هذه استراتيجية باش ما تبقاش تقول علاش هاد الناس هما ما دايرين والو، انا ما ماديهم حتى شي حاجة وما كيبغونيش ما كيحملونيش، ما عرفتش علاش. ولكن الا تقربتي منهم وفسرتي ليهم كيفاش نتوما علاش ما كتبغونيش، غادي يبداو يجبدوا لك شي حوايج والاعيوب اللي فيك انت اللي انت ما عارفهمش، وهكا غادي تبدا غادي تصالح معهم تدريجيا تيولوا يعرفوك بالله انت تغير داك السلوك ديالك. اما ديك الفئة اللي كتبغيك اصلا هي كتبغي فيك شي حوايج اللي شافتهم اصلا فيك زوينين، التعامل ديالك معهم مزيانين، لان داك الشيء علاش هما كيبغوك. ولكن هذه نصيحة باش تركز عليهم بجوج، على دوك الناس اللي كيبغوك وعلى دوك الناس اللي ما كيبغوكش، وهكا غتقرب منهم بجوج. ما تبقاش تفكر غير في دوك الناس اللي كيبغوك، حتى دوك الناس اللي ما كيبغوكش راه غينفعوك واحد الوقت او لا في المستقبل.